السلام عليكم. اليوم غادي نهضر على الماتش ديال الجزائر وانغولا. سال الماتش بالتعادل 1-1. الخطا الكبير اللي دار جمال بلماضي هو انه خلى رياض محرز كيلعب. واش عباد الله ما عرفتيش بان اريغو ساكي هضر على رياض محرز وهاش قال عليه؟ رياض محرز كيقتل الماتش، ما كيشد كره في رجليه بزاف، و normalement خص يكون ال pressing، خاصك باش تربح خاصك دير ديما ال pressing، ماشي انت داير contre-attaque طالع باش تماركي هو شاد كره بارك كيلوك فيها. هذا المشكل هذا كان غادي يطيح فيه اريغو ساكي. اريغو ساكي في ماتش ديال la Coupe du monde مع الطاليان، وشكون اللي كان كيشد كره بزاف في رجليه؟ ولكن رقيقي ولعب كبير بزاف اللي هو روبرتو باجيو، وخرج روبرتو باجيو باش اللعابه كاملين يعولوا على روسهم. هذا هو ال plan اللي كان خصو يدير جمال بلماضي، ولكن كنظن بان جمال بلماضي.